وبركاته. طبعا لنا الشرف اليوم التقينا بالمحافظ، محافظ البصرة، مو اي محافظ. السلام عليكم استاذ، شلونك؟ اي محافظ، والله حال. والله العظيم يعني. كمحافظ العراق صدق. الشرف انه استر عليك. طبعا استاذ اسعد العيداني غني عن التعريف. استاذ، شنو رايك بالاجواء الان اللي اصبحت بالبصره؟ مثل ما نقول احنا ما كنا متوقعين هذه الامور، والان التوقعات فاقت بما جاي نشوفه الان، فشنو رايك بهذه التوقعات الان اللي صارت على ارض الواقع؟ بسم الله الرحمن الرحيم، اهلا وسهلا بيك بالبصره. المفروض انت تعطينا شنو رايك. أنا بنت البصرة، أنا بنت البصرة. انتم باعتبار اعلام انتم المفروض انتم تعطون رايكم. استاذ، والله العظيم الحمد احنا لله. متفاجئين البصرة صراحه. شوفي. نعم، تفضل. البصرة الان رجعت تقريبا، بدات تستعيد عافيتها ووضعها الطبيعي. يمكن كل اهل اليوم الحمد لله حضرنا معالي الوزير السيد جبار أكيد، الآن اللعيبي اللي هسه. هو استاذنا أهلاً وأكبر من وسهلاً عندنا بيك. سنا. الله يحفظك. البصرة بدات تستعيد عافيتها. فهذا اللي انا اشوفه، انه الحمد لله الان هي قلنا بداية البطوله، قلنا البصرة بعد البطولة ستختلف عن البصرة قبل البطوله، وان شاء الله الحمد لله بدات هاي الامور تذهب بالاتجاه الصحيح. تواجد الاشقاء الخليجيين على ارض البصرة وهذه الالفة والمودة والمحبة هي هذا الوضع الطبيعي كان سابقا عن البصره. فالحمد لله البصرة استعادت عافيتها. الحمد لله. ومن تستعيد البصرة عافيتها كل العراق يستعيد عافيته. اكيد ان شاء شكراً الله. جزيلاً. إن شرفنا نلتقي. السلام.